السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم، توحشتيني كما توحشتكم. صراحة غبرت شحال هادي ما درت شي فيديو، شحال هادي ما هضرنا على des produits. Alors من ابتداء ان شاء الله من هذا اليوم، من هذا la vidéo، فانا chaque jour غادي نولي ن partager معكم des produits اللي هما في جميع، في الشعر ولا في ال visage ولا في le corps ولا في الضفار ولا في اي حاجه. فدائما بقاو على القرص، فكاينين des produits جداد في la parapharmacie، يعني غادي نهضروا على بزاف ديال les produits. Alors واليوم خصصت هاد la vidéo الناس اللي كتعاني من البقع الداكنة في الجسم. جبت لكم واحد le lait éclaircissant اللي كيبيض le corps من العنق حتى للرجلين، و surtout les parties intimes. يعني بزاف منا كيعاني من البقع الداكنة في ال partie intime ولا من احتكاك ديال الفخذين، كيخلي واحد la trace اللي هو داكن. هاد le lait ديال la gamme Nuancium anti-taches، lait anti-taches éclaircissant، كيعطي واحد l'éclat في le corps بالاستعمال اليومي، بالاستعمال اللي هو غادي نقول لكم دابا عليه حتى الاخر ديال la vidéo. راه كتخرجي ب résultat فنه، عنده des bons retours surtout مع كاع les clients اللي كنصحوه به، كيرجعوا كيعطيونا تيقول لك vraiment عنده واحد النتيجة رائعة. ما تخافيش منه، امن جدا على المناطق الحساسه. تقدروا تستعملوا بنيته صغيرة مقبله اللي كتكون مقبله على البلوغ، كتكون عندها سموريه هنا، سموريه بين الفخذين، سموريه في الركيبات، السموريه في العنق. فانا كنصحك حيت فيه 97% des ingrédients اللي هما naturels، يعني ما عندك مناش تخافي منه، ما غيدير لك لا حساسيه، ما غيدير لك لا grattage، ما غيدير لك حتى حاجة. فهذا produit مناسب لجميع الفئات العمريه، حتى بالنسبة للرجال، يعني اللي كيعاني من شي بلاصة اللي هو بغى يفتح شي بلاصة، يعني يستعملوا النساء والرجال كذلك. Alors هاد le produit علاش حبيت نهضر عليه؟ حيت vraiment مميز، فيه des ingrédients اللي هما concentrés على هذوك البقع الداكنة اللي تيكونوا في الجسم. ما كنهضرش انا على الوجه، كنهضر لك هذا spécial ديري غير le corps ديالك، وجهك ما تقيسيش. وجهك كاينين des produits ان شاء الله غادي نهضروا عليهم في les فيديوهات الجاية باش يولي لك بيض وزوين. mais هذا خصيصا على قبل le corps ديالك، يعني تستعمليه كي قلنا من عنقك حتى رجلك، البلايص اللي كيبانوا مثلا العنق، اليدين، الرجلين، فتستعمليه بالليل وتصبحي ان شاء الله الصباح تغسليه مزيان، ما تخليش le produit ديالك في le corps ديالك. فهمتيني؟ ياك فهمتي دابا الاستعمال ديالو؟ الاستعمال ديالو تستعمليه على le corps ديالك، دهني به، حيت اصلا هو تيخلي l'hydratation، فيه واحد الريحة زوينة، كت hydrater به. يعني البلايص اللي ما كيبانوش الشمس لا داعي انهم يتغسلوا، ولكن البلايص اللي كيتعرضوا للشمس كي قلنا اليدين، الرجلين، العنق، فهادوك خصهم يتغسلوا. يعني خصك تغسلي le produit من الجسم ديالك، وهكذلك كرري العملية كل ليله. وراه ان شاء الله ابتداء من السيمانة الاولى، السيمانة الثانية، راه كيبان لك واحد ال résultat. اصلا la gamme Nuancium، المهم واش حيت الكاميرا مقلوبه، la gamme Nuancium spécial ديال la peau noire، يعني كتكون ها شتي كتكون مغلوقه وكتبقى غادية حتى كتفتح، كتحصلي على واحد l'éclat في le corps ديالك فن غزال غزال غزال، داكشي اللي كتقلبي عليه. كي قلت لكم العرايسات المقبلات على الزواج، كنتي قريب لك عرسك او عندك تصبغات في le corps ديالك مزروبه بهم، ففعليك بهاد le lait ديال Nuancium فيه 500 ml. Le prix ديالو raisonnable بالنسبة la quantité ديالو، la qualité ديالو، l'efficacité ديالو، غزال غزال غزال. Vraiment كنشكر فيه، ماشي حيت كنشكر فيه انا ماشي لا اشهار لا حتى شي حاجه، راه غير produit qualité وبغيت ن partager باش منين تمشي تشري وتحصلي على داك ال résultat تقولي vraiment راه le produit راه غزال. نتمنى انني نكون فدتكم في هذا الفيديو. اللي عندها شي استفسار ولا شي اسئلة على قبل le produit، على شي حاجة ما قلتهاش انا في la vidéo، تخلي ليا في le commentaire اولا دوز عندي الانستغرام تسولني، انا راه كنجاوب كلشي. سواء على هاد le produit على les autres produits، ما كاين حتى شي مشكل. دعموني وشجعوني، ما بغيتش احباط، باش دائما نبقى ن partager معكم les vidéos و les produits جداد اللي كاينين في la parapharmacie، surtout على حساب la saison. الى اللقاء فيديو جديد. ديري like واشتركي في القناة لاول مرة كتشوفيني، وبسلامه عليكم الى حلقة مقبله ان شاء الله.